السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كي راكم دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وتحياتي لكم كاملين ونبغيكم كاملين. المهم اخوتي، بلا ما نعطل عليكم وبلا ما نطول عليكم، اليوم 8 ماي مجزرة فرنسا في الجزائر، مجزرة اللي دارتها فرنسا في الجزائر 1945. والله العظيم الا تتعجب في هاد الناس وكيفاش يفكروا وكيفاش الاخر. قال لك احياء مجزرة اللي دارتها فرنسا. وين؟ في فرنسا. في فرنسا كتلوا لك جدك في الجزائر ودير ذكرى في فرنسا. هذه عمرها وقعت، هذه عمرها وقعت وعمرها توقع. ما شفت والله العظيم لا اله الا الله محمد رسول الله، مزارة كاتلين لك جدك عايش في فرنسا وتحيي الذكرى مزارة الجزائر اللي قال لك ما ينسوهاش الجزائريين وتبقى في قلوبهم. احياء الذكرى مزارة فرنسا في الجزائر، احياءها في فرنسا. كيفاش هذا الاخر؟ وزيد والله العظيم الا ما كنتش باغي نهضر ودروك نهضر عليه، وعاد فهمت هذاك اللي يقولوا له عمهم عمر، هذاك اللي عنده حانوت في عين الدفله اللي عاير ويسب. OK، الصراحة تاع ربي كان يضحكني وكنت نبغيه. مين قال لك الله يرحم دوغول؟ ها الله يرحم دوغول، ها دوغول هو اللي دار الجزائر، ها الحركية ود الحركي. الله ينعلك على كبرك، الله ينعلك على كبرك، والله ينعل هذاك اللي صورك، هذاك اللي صورك الله ينعله، وانت باين في وجهك حركي. هذاك عمر اللي دايرينه في التيك توك كبير ويطيح ويسب، معليش، هكا ما كبير قلنا معليش، ولكن تقول الله يرحم دوغول هو اللي دار الجزائر، ها الله يرحم دوغول خاطش دا الحديد تاع تبسه ودار به la tour Eiffel في باري، ها دار la tour Eiffel في بلاده، مات يرحموا عليه فرنساويين ما يرحموش عليه حركي، تاع حركي، حركي ولد حركي وباين في وجهك. هذه هي اللي بغيت نوصلها لك عمهم عمر، وماذا بيا توصل لهذه الرسالة. انت normalement تكون قدوة لهادو الصغار وتفهمهم التاريخ وتفهمهم، ولكن انت كبير ما عرفتش شحال عندك، 85 عام ولا من 90 عام، باين باللي حركي شبه غير الاخر. ها انت من غدوه كون وصلت كاع فرنسا تدخل، مشي تدخل على المباشر، مشي تدخل مخبيه كيما راهي مخبيه هكا، ولا الاستقلال عمرنا دينا استقلال. المهم اخوتي واخواتاتي، لا اله الا الله محمد رسول الله. والله العظيم احياء الذكرى تاع المجزرة اللي ما ينسوهاش الجزائريين وين؟ في فرنسا. شفت شحال واعرة. وزيد والله وكاين واحد الكارثة اللي وقعت، الباخرة تاع الركاب راحت، كارثة عظمى وقعت في الجزائر، باخره تاع ركاب راحت وخلت الركاب، والركاب قعدوا يشكوا وداروا les vidéos، ها وراي قوة ضاربه، ها ورا قائد تاع باخره يحكم كاع في الجزائر، ما عرفناش الرئيس شكون هذا الرئيس تاع الجزائر، ما عرفناش والله ما عرفناه والله. قائد تاع باخره راح وخلى الركاب، ها اللي ضحكتوا كاع الجناس وضحكتوا كاع العالم في الجزائر، ها خليتوا الركاب، خلى الركاب وراح. ها واش هذا طوبيس وما يديرهاش، هذا car في محطة وما يروحش ويخلي الركاب، باخرة راحت وخلت الركاب. لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم اخوتي واخواتاتي، تحياتي لكم كاملين ونموت عليكم كاملين. المهم شاد واسمعها اسمعها، واحد ما بغيتش الاخر احمد راه commenté لي، هذا احمد قال لي حرق واجي فرنسا، فرنسا خليتها لك ليك الحركي، سمعت اود الحركي، وخلي قال لي عليك الملك في الديقار بركا ما تشرك في فمك، وباين باللي ماشي مغربي وباين باللي جزائري. انا من هذا المنبر نقول لك الملك ما خليش في التيقار، والملك نبغيه. وبزاف ونموت عليه. وعاش الملك، وعاش الملك، عاش الملك، نصره الله وايده. سمعتها؟ وما نخليش الثقه، مادام هو يبغيني انا نموت عليه، وما تعرفش كاين وتموت وما تعرفش الحقيقه. سمعت؟ هذه اللي بغيت نوصلها لك. هيا اسمعها السي احمد، 10 ولا 10 احمد تولي 20. وين غادي وين؟ وراني قلتها لك، ما نخليش، راك عارف، قلتها لك واسمعها مليحه كامبو. عاش الملك، وعاش الملك، وعاش الملك، نصره الله وايده. وما على باليش انايا كاع، والله ما على بالي، ونموت على المغاربه، دمي ولحمي، ونموت عليهم، ونموت على الجزائريين الاحرار، ماشي كيما هذاك الكبير شيبة النار. شيبة النار قال لهم الله يرحم دوغول، هو اللي دار الجزائر. نعل بالراس نتاع والديك، والله لا اله الا الله محمد رسول الله. وتلقى اللي بصح بواتهم شهادة ولا الشهادة ولا تلقاهم تاع جدودهم داروا الثورة تاع بصح، تلقاهم محقورين في هذيك الجزائر، تلقاهم مظلومين، ما تلقى.